مرحبا بكم معنا إذن في موضوع اليوم، وهو المدارس العليا للتكنولوجيا École supérieure des technologies. ما هي نوع التكوينات المتوفرة بهذه المدارس؟ ما هي شروط وطريقة الترشيح لها؟ ما هي الشعب المتوفرة؟ وما هي الآفاق الدراسية والتكوينية والمهنية بعد هذا النوع من التكوينات؟ يهدف التكوين بهذه المدارس إلى إعداد تقنيين عاليين مكونين نظريا وتطبيقيا متوفرين على مهارات تقنية تسمح لهم بالاندماج في مختلف المجالات الاقتصادية والتجارية والصناعية. وتستغرق مدة الدراسة بالمدارس العليا للتكنولوجيا مدة 2 أي 4 فصول. يحرز الطالب الناجح بعدهما على الدبلوم الجامعي للتكنولوجيا دبلوم Universitaire de Technologie، يرمز له DUT. بالنسبة لهذا الدبلوم فإنه يتم تحضيره في إحدى هذه التخصصات بهذه المدارس، كما يمكن تحضير هذا الدبلوم ببعض المؤسسات الجامعية الأخرى مثل كليتي طب الأسنان بالرباط والدار البيضاء، والمدرسة العليا للأساتذة بمراكش وبتطوان، والمدرسة العليا لأساتذة التعليم التقني أنست بكل من الرباط والمحمدية. وتتواجد هذه المدارس العليا للتكنولوجيا بكل من المدن التالية: الدار البيضاء، فاس، آسفي، سلا، مكناس، الصويرة، برشيد، فقيه بن صالح، قلميم، بني ملال، العيون، خنيفرة، سيدي بن نور، القنيطرة، ووجدة وأكادير. وننتظر قريبا إحداث مثل هذه المؤسسات بكل من ورزازات، الداخلة والناظور. بالنسبة لشروط وطريقة الترشيح، فإن التلميذ يجب أن يكون مسجلا بالسنة النهائية من سلك البكالوريا لسنة الترشيح، كما يجب أن يكون حاصلا على شهادة البكالوريا أو ما يعادلها، كما يجب أن تكون البكالوريا المطلوبة مناسبة للتخصص المرغوب فيه. بالنسبة لطريقة الترشيح، فإن الترشيحات تودع للمدارس العليا للتكنولوجيا عبر موقع موحد هو www.توجيهي.ma، ويتم الولوج إلى هذه المدارس عن طريق الانتقاء فقط. بالنسبة للشعب المتوفرة فإنها متعددة ومتنوعة حسب مجالات كثيرة مثل السياحة والاقتصاد، المعلوميات، الإلكترونيك، الهندسة الميكانيكية والإنتاجية، والبيئة، والصناعات الغذائية والبناء. بالنسبة لمجال الاقتصاد والسياحة هناك عدة تكوينات مثل commercialisation du produit agroalimentaire, finance et comptabilité, finance, banque et assurance, comptabilité et fiscalité, gestion des banques et assurances, gestion des entreprises et des administrations إلى آخره. بالنسبة لطريقة الانتقاء فإنها تتم عبر احتساب المعدل المحصل عليه من 25% امتحان جهوي زائد 75% امتحان وطني، الكل مضروب في معامل المسلك. وهذا المعامل يتنوع ويختلف باختلاف المسالك. على سبيل المثال في هذا المجال أي مجال الاقتصاد والسياحة نلاحظ أن معامل التلاميذ أو مسالك بكالوريا علوم اقتصادية والتدبير المحاسباتي هي 1.5، ومعامل مسالك بكالوريا العلوم الرياضية هو 1.2، ومعامل بكالوريا العلوم التجريبية والبكالوريا المهنية مسالك المحاسبة والتجارة واللوجستيك فإن المعامل هو 1.
بالنسبة لمجال المعلومات نلاحظ هناك تكوينات متنوعة: administrateur de systèmes et réseaux, administration des réseaux informatiques, développeur des applications informatiques إلى آخره. طريقة احتساب المعدل كما رأينا سابقا. بالنسبة للمعاملات فإننا نلاحظ هنا أن المعامل الأعلى يعطى لتلاميذ مسالك بكالوريا العلوم الرياضية 1.5، يتبعهم بكالوريا العلوم الفيزيائية 1.2، ثم بمعامل واحد لكل من بكالوريا العلوم والتكنولوجيات الكهربائية والعلوم والتكنولوجيات الميكانيكية وعلوم الحياة الأرض والعلوم الزراعية، والبكالوريا المهنية مسالك إلكترونيك ومعدات التواصل، الصيانة المعلوماتية والشبكات، والأنظمة الإلكترونية الرقمية. بالنسبة لمجال الإلكترونيك نلاحظ هناك إلكترونيك embarqué pour l'automobile, électronique et informatique industrielle, énergie renouvelable et efficacité énergétique, génie électrique إلى آخره. بالنسبة لطريقة احتساب معدل فهي كما رأينا سابقا، فقط نركز على المعاملات. نلاحظ هنا أن المعامل الأكبر هو من نصيب البكالوريا العلوم والتكنولوجيات الكهربائية أي 1.5، يتبعه كل من البكالوريا العلوم والتكنولوجيات الميكانيكية والبكالوريا العلوم الرياضية ب1.4، ثم البكالوريا العلوم الفيزيائية، ثم ب1.2، ثم بكالوريا العلوم الحياة والأرض والبكالوريا المهنية مسالك الصيانة الصناعية وصيانة المركبات المتحركة السيارات ب1. هناك أيضا الهندسة الميكانيكية والإنتاجية، حيث أن المعاملات تكون على الشكل التالي: 1.5 بالنسبة للبكالوريا العلوم التكنولوجيات الميكانيكية، ثم 1.3 بالنسبة لشعب العلوم الرياضية، ثم 1 بالنسبة للبكالوريا المهنية صناعة الطائرات أو التصنيع الميكانيكي أو صناعة البنايات المعدنية. بالنسبة للبيئة هناك تخصصات environnement et technique de l'eau, génie de l'environnement, génie des procédés. والمعاملات هنا نلاحظ 1.2 بالنسبة لمسالك العلوم الرياضية و1 بالنسبة للمسالك العلوم التجريبية. هناك أيضا مجال الصناعات الغذائية agroalimentaire et génie biologique, bioanalyse et contrôle, biotechnologie végétale، مجموعة من تخصصات أخرى. واحد بالنسبة للمعاملات 1.2 للبكالوريا العلوم الرياضية و1 لكل من البكالوريا العلوم الفيزيائية وعلوم حياة الأرض والعلوم الزراعية. أيضا هناك مجال البناء، مسلكي أو شعبتي construction et énergétique du bâtiment ثم génie civil. هنا نلاحظ أن المعاملات هي 1.3 بالنسبة للبكالوريا العلوم والتكنولوجيات الميكانيكية وشعب العلوم الرياضية، ثم 1.2 لبكالوريا العلوم الفيزيائية، ثم 1 لكل من مسالك علوم الحياة والأرض والبكالوريا المهنية مسلك أوراش البناء. هناك أيضا بالنسبة لهذا الدبلوم الذي هو دبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي، الدبلوم الجامعي للتكنولوجيا، هناك مؤسسات أخرى تمنح هذا الدبلوم مثل كلية طب الأسنان بالدار البيضاء والرباط. نلاحظ هنا فيليير دي يو تي تكنولوجي لابوراتوار دو بروتيز دونتير، أيضا administration et organisation de l'entreprise, finance et comptabilité بالنسبة لإنست محمدية والرباط، أيضا ingénierie informatique بالنسبة للمدرسة العليا للأساتذة مراكش إلى آخره.
بالنسبة للآفاق، هناك يمكن للطالب بعد التكوين بالمدارس العليا للتكنولوجيا أن يلج سوق الشغل أو يتابع دراسته بالدراسات العليا. بالنسبة لسوق الشغل فإنها على العموم وضعية جيدة بالنسبة للطالب، والدبلوم له وزن وسمعة محترمين لدى المشغلين بغض النظر عن مدينة التكوين. بالنسبة للآفاق الدراسية فإن الطالب يمكن أن يتابع دراسته بالخارج أو بالمغرب عبر بعض المعاهد والمدارس العليا للتجارة إسكاو ENCG إلى آخره، أو في مدارس المهندسين مثل المدرسة الوطنية العليا للفنون والمهن، المدرسة الوطنية للعلوم التطبيقية، المدرسة الوطنية العليا للمعادن وبالرباط، المدرسة الوطنية العليا للكهرباء والميكانيك، أو في بعض كليات العلوم والتقنيات FST، أو ببعض الكليات الأخرى، وذلك حسب التخصص وعدد المقاعد المحددة والمعدلات المحصل عليها. وطريقة الولوج تختلف من مؤسسة إلى أخرى. إذن كان هذا موضوع المدارس العليا للتكنولوجيا. نتمنى أن نكون قد أفدناكم. للمزيد من المعلومات يمكنكم الاتصال بنا عبر الواتساب. شكرا.